هذا الانسان اللي راك تشوف فيه كي تبقى تشوف له في عينيه تلاحظ انه عاش ظلم وقهر وانتهاك كبير ظاهر على ملامح وجهه. راح نعرفك به. هذا الشخص سميته مازن حمادة، من مواليد 1977 من حي ديار الزور الموجودة في بلد سوريا. هذا الإنسان ناشط سياسي، كان معارض لنظام بشار الأسد، نظام الظلم والانتهاكات والقهر. سنة 2011 سجن من طرف نظام بشار لمدة سنة ونصف، عاش فيها أخطر وأنواع الانتهاكات التي لا يصدقها ولا يقبلها العقل البشري. من بعد مباشرة كيخرج من السجن اختار المنفى وراح إلى هولندا وطلب اللجوء. ولما وصل لهولندا بقى يوثق الجرائم اللي يقوم بها نظام بشار والانتهاكات والظلم اللي يديرها نظام بشار ضد المساجين داخل السجون. من بعدها مباشرة نظام بشار اتجه للعائلة تاعه الموجودة في سوريا، لمن هم الأم والأخت تاعه والأب، وهدوه. قالوا له إما ترجع لسوريا ولا راح ننتهكوا الشرف والعرض تاعك، ومن بعدها مباشرة نقتلوهم. هذا الإنسان من كثرة اللي زعيم وراجل خاف على العائلة تاعه واختار يسلم نفسه ورجع إلى سوريا. لما رجع إلى سوريا مباشرة هذا خطفه نظام بشار وحطوه في سجن صيدانة. عاش ظلم آخر اللي ما يقدرش يتقبله العقل البشري، ظلم لا يوصف. وهذه الخطرة لما تغلبت المعارضة على نظام بشار، نظام القهر والظلم، لقاوه جثة هامدة في سجن صيدانة. حسبنا الله ونعم الوكيل في كل ظالم. سيشهد عليكم هذا الإنسان يوم القيامة يا نظام بشار.